السلام عليكم البنات، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم اختكم فاطمه باوليك من المانيا، كنسلم عليكم وكنتمنى رمضان يكون دخل عليكم بالخير والخمير وراحه البال. واللي بغيتوها يا ربي امين. اللي مزوجاش الله يزوجها، واللي ما عندهاش الوليدات الله يجيب لها التريكه الصالحه، واللي مريضه الله يشافيها. كندعي معكم من قلبي. واللي ما خداماش الله يجيب لها شي خدمه. ولكن هادشي كامل الواحد ضروري خصو يدير علاش ويتحرك كما كيقول سميتو مثلا سبب عبدي ونعاونك، يعني الله سبحانه وتعالى. خصو يدير السبب والكمال على الله. الوغ انا اليوم بغيت ندير لكم واحد الفيديو، وبغيت نوصل لكم الصوره ديال، حيت بزاف كندير لي لايف وفي لي جروب وداكشي، ولاو عندي اصدقاء بزاف يعني فرحانه بهم، واخا غالبيتهم ما كنعرفهمش بالوجه ولكن كنعرف السميات. كنفرح ملي كيطلعوا معايا في لي لايف وكيهضروا معايا وكيتبادلوا الاراء اكسيتيرا. لاحظت بان بزاف ديال البنات عندهم مشكل ديال الثقه في النفس. بزاف ديال البنات مختلف الاعمار كتقول لك مثلا انا ما خداماش، ما عنديش الزهر، قريت عييت دقيت البيبان ما جابش الله. وحده كتقول لك مثلا انايا ما تزوجتش، كبرت بدا كيبان فيا الشيب، بدا التجاعيد بدات كتبان ومازال وانا ظريفه وكنعرف نطيب وكنعرف وتا واحد مدها فيا، ودرت العراسات كاملين وشطحت تعيط في العراسات باش نبان وما جابش الله. وبزاف ديال يعني كيكون مشاكل متعدده، ولكن كنلاحظ ان هاد المشاكل كاملين يعني كان ان البنات كيعانيوا من الثقه بالنفس، يعني قليله بزاف. وحتى الولاد ماشي حتى على البنات، حتى الولاد ما كيبينوش بزاف، ولكن الولاد تا هما راه عندهم نفس المشكل. لان الانسان الراجل او المراه راه كيحس، عنده مشاعر، عنده احاسيس، تا هو راه كيحس على الرجال ما كيعرفوا يغطيو وكيديروا هذيك الغطاء على هذيك سميتو الشخصيه ديالهم، بحال قلت كيبينوا الصور على راسهم وكيبينوا دائما هذاك الوجه، هذيك زعما انا راجل، انا يا كابابل، انا هذه، ولكن من الداخل ديالو كيكون تقريبا يقدر يكون منهار، يكون حزين، يكون بزاف د الحاجات. بغيت نهضر في هذا الموضوع، قلت علاش ما نهضرش في هذا الموضوع. وبغيت نقول لكم اولا كل شيء قضاء وقدر، كل شيء، يعني اي حاجه في هذه الحياه كتعيشها هي انسان، مراه، راجل، مختلف الديانات، الاعمار، فيما كتف على وجه البسيطه كاينه واحد الحاجه سميتها القضاء والقدر، والانسان خصو يامن بالقضاء والقدر اولا. ولكن الانسان خصو ضروري كما كيقول المثل سبب عبدي ونعاونك، يعني الانسان خصو يدير واحد المجهود، وخصو يدير واحد اش كيقولوا ليه، يعني يدير بحال قلتي على الطيب، خص يكون عندك المقادير باش طيب، وعاد ديك الساعات يا ربي واش طلع لك الجميله لذيذه ولا لا. ولكن خصك تبدا، خصك تدخل الكوزينه، خصك تقلب، تحل الثلاجه شنو عندك، وعاد دير بروغرام. وكذلك الحياه خاص بروغرام، يعني انسان اللي ما كيمشيش بالبروغرام، يعني ما كيكونش عنده واحد التخطيط، كيلقى صعوبات بزاف في الحياه ديالو، سواء الزوجيه، المهنيه، العائليه، مع راسو، مع المحيط، لونطوراج ديالو اكسيتيرا. انا نعطيكم بعض النصائح، وهو ان الانسان دائما مثلا ملي كيدخل في واحد المرحله ديال المراهقه، المرحله ديال انه بدا كيكبر، يعني الانسان اللي كيكون صغير كيكون معول على والديه في كل شيء، هذه طبيعه الانسان انه كيكون في الحضن ديال العائله ديالو، في الحضن ديال والديه، في الحضن ديال الناس اللي كيبغيوه، وهما اللي بحال قلتي هازين عليه الثقل ودايرينه تحت جناحهم. ولكن هذه المرحله كتدوز واحد المده كتبدا كتنقص، لان الانسان كيدخل في مرحله ديال الشباب، مرحله ديال خصو يثبت الذات، يبين العائله، يبين لراسو اولا انه كابابل، مراه ولا راجل، يبين انه يقرا، يدير شي حاجه، مهم اي حاجه دارها باش يثبت الذات ديالو في المجتمع. يعني ما كيبقاش مازال اي حاجه تجري عند امك تقول لها ماما ولا بابا، فهمتي؟ يعني كيولي واحد ما كتبقاش مازال كما كنقولوا بالدارجه ماما غطيني، يعني كتولي يعني مراه وراجل. ومني كتوصلي في هذه المرحله كاين الواحد كيبدا يقلب على، كيقول شكون انا بعدا، كتبدا عندك هذيك الفكره ديال شكون انا وشنو بغيت وفين باغي نوصل. مثلا انا كنقرا، نقول اوكي باغا نخدم، باغا يكونوا عندي واحد النهار واحد السالير نعيش منه، يعني والديا ما دايمينش ليا العمر كامل، خصني نتبع قرايتي، يعني نقرا ونمشي للمدرسه. ورغم ان بنت جيران قرات وتخرجات ما خدماتش، ماشي مشكل، هذيك بنت جيران، انايا وقال الظروف ديالها ما ساعدتهاش، يعني هي ماشي انا، ما يمكنليش نقول مثلا هي مثلا ما طفراتوش
ولا ما وصلاتش، الوغ حتى انا كاع ما نقرا صافي حيد عليا، حتى انا ما نوصلش يعني، ولا البطاله نسبه البطاله مرتفعه، صافي حيد عليا طفروه اللي قرا ونجلس في الدار. لا، خص الانسان يقرا ويكمل قرايته، وخا عارف بان الحظوظ انه يخدم قليله، رغم ذلك مثلا الطبيب الا مشيتي عنده فيك شي مرض مثلا لا قدر الله، وكيقول لك احتمال ما تعيش، ولكن خذ هذا الدواء على الله، هذاك الدواء كتشدو كتاكلو كتسنى يا ربي يحن عليك باش تبرا. وكذلك الامل، خص الانسان يكون عنده الامل في الحياه، ما يفقدش الامل. والمثابره، سيختو المثابره يعني الواد ما كيحملش بنقطه، يعني بنقطه كيحمل الواد، ما كيحملش بدقه واحده كيحمل، كتجي الفيضان وكتجي الصاعقه، يعني هذاك الشيء قليل يعني الاغلبيه الواد كيحمل بنقطه. وكذلك الانسان باش يوصل خصو يحط واحد الهدف في الحياه ديالو. مثلا انا باغا نتزوج، يعني خصني حتى انايا نحط هدف في الحياه ديالي انني باغا نتزوج. مثلا شي وحده باغا تتزوج، يعني ما تقولش ايوا انايا كبيره ما داها فيا حد، ايوا باقي احسن مني كاينين ومتا هما ما مزوجينش وانا شكون عيديها فيا اكسيتيرا. يعني حتى هي خصها تقلب، يعني دير علاقات، يعني علاقات في المجال، يعني في الحاجه، يعني في الحاجه اللي كترضي الدين وكترضي، يعني تعرف على الناس، تمشي تبان عند الناس، تمشي الحفلات، تهضر مع الناس، تكون مطلوقه، يعني باش حتى هي تبين لهم انها، يعني هذا الانسان اللي يشوفك ما يعرفكش، يعني باش حتى هو يقول هذه بنت الناس، هذه ظريفه، هذه بحال قلتي شي بضاعه في السوق. لان الانسان عامه عباره عن بضاعه في السوق، سواء رجل ولا امراه. يعني مثلا عندك شي مثلا شي تخيف، يعني غادا شي شركه ديري مثلا تلاقاي بالمدير بتهضري معاه واش تخدمي ولا شي حاجه، كيعيطوا لك يقول لك اجي، ما كتمشي لابسه مقاده، يعني كتبيني ما احسن ما عندك، وكتدي الدبلومات ديالك وكل شيء، وكتهضري باش تقنعيهم باش يخدموك. وكذلك الحياه، باش مثلا تعرفي على شي واحد خصك تبيني ليه، يعني ما تكذبيش عليه، ولكن تبيني له، حيت اي انسان فيه حاجات مزيانين في القلب ديالو، تبيني ليه الماكسيموم انك مزيانه، انك حادقه، انك ظريفه، انك بنت الحلال، وانك باغا الحلال، وهو عيبان لك واش هو باغي المعقول ولا ما باغيش المعقول، فهمتي؟ عيبان لك غير من هضرته من هذا، يعني غيشوف يقول هذه الوغ هذه بنت الحلال هي اللي كنقلب عليها، فهمتي؟ وكذلك حتى في الخدمه، حتى في بزاف د الحاجات في حياه الانسان، ما خصوش يفقد الامل ويقول ما عنديش الزهر ويلوح كل شيء ويقول صافي انا هنا بقيت. لا، ماشي هنا بقيت، يعني الله اللي خلقك ما جابك لهذا الكون، لهذه الكره الارضيه، والا يعني عارف علاش يعني انت ماشي احسن من الله عز وجل، كما كيقولوا يعني زعما استغفر الله العظيم، يعني ربي اللي جابك لهذه الدنيا هذه جايبك وضامن لك رزقك وضامن لك يعني كل خطوه، ما عليك غير الاجتهاد. وما تقوليش ما عنديش الزهر، لان كلمه الزهر اصلا حنا كنقولوها مثلا ملي كنفشلوا في شي حاجه، صافي كنعياو مثلا كنديروا شي حاجه وكنملوا دغيا كنقولوا ما جابش الله حيد عليا ما عنديش الزهر. ولا مثلا شي وحده قرات وسقطات مثلا وما عاوداتش، قالت لك احيد عليا هذا الباك صعيب صافي ما عنديش الزهر. لا، قضيه كلمه الزهر اصلا ما كايناش. كلمه الزهر يعني الزهر بمعنى مثلا ان واحد عنده الزهر اكثر من الاخر، ولا يعني الزهر حنا كنديروه لراسنا، الزهر ديالنا كنديروه لراسنا، يعني بالمثابره، بالاجتهاد، بالطموح. يعني شحال من واحد كيكون فقير يعني وما عندوش ويعني ولكن عنده هذيك المثابره، عنده هذيك القوه، عنده هذيك الباور في القلب ديالو، باغي يوصل وباغي ومآمن بالفكره، عنده واحد الفكره مآمن بها في قلبه، وكيبقى دائما كيكافح عليها وكيجيب الله التيسير وكيوصل، فهمتي؟ ولكن كاين اللي كيكون مثلا عنده المؤهلات كاملين، مثلا الجمال، خدام وكل شيء، وما كتكونش عنده الثقه في النفس. علاش؟ لانه هويا بحال قلتي داير الباريكاد، يعني داير بحال قلتي بحال الا حط الحجر في طريقه وبراسو، يعني هو اللي كما كيقولوا بالالمانيه دار شي زيزال باين فيك، يعني هو براسو موقف راسو براسو. يعني خص الواحد يكون عنده الثقه في النفس، ويكون عنده سيرتو بروغرامي، يعرف شنو باغي. مثلا انايا دابايا نرجع لكم المثل اللي قلت قبيله، ملي كتكوني في مرحله يعني تحقيق الذات،
تقولي شنو بغيت انا في راسي، يعني شنو ماذا ينتظر مني المجتمع، ماذا ينتظر مني والدي خوتي، وماذا انتظر انا براسي من راسي، يعني كانسان. يعني ماشي غير عنجي ونعيش هاد 60 عام 80 عام وصافي ونموت ويدفنوني بسلامه. يعني بغيت نخلي بصمه في الحياه وبصمه ايجابيه. شنو بغيت ندير؟ بغيت نخدم، الوغ نبروغرامي المخ ديالي نقلب على خدمه. ماشي بالضروري مثلا انا عندي دبلوم شاده الدروه مثلا، ولا شاده الطب، ولا شي حاجه مثلا ايغال باس مثلا، ونقول الا ما انا قريت الطب الا ما لقيتش الطبيبه ما نخدمش. لا، قلبي تلقاي الله يجعلك بداي غير فرمليه، بداي كتبيعي على الحوايج. يعني ماشي بالضروري حتى الا ما لقيتيش الدومين اللي انت فيه، بداي مهم اول يعني الخطوه الاولى الى الهدف. يعني مثلا الا غتمشي لداركم، انا نقول لكم مثلا داركم بعيده عليك ب 100 متر، وغتقولي انا نبغي نمشي، يا ما يمكنلكش تنقزي 100 متر كلها تنقزيها في خطوه واحده باش توصلي لداركم. يعني خاصك الخطوه الاولى الثانيه الثالثه، وانت غادا كتقربي لداركم حتى كتوصلي ليها. وكذلك الهدف، كتشوفي الهدف ديالك فين هو، كتقولي الوغ هذا هو الهدف ديالي بغيت نوصل ليه. الخطوه الاولى حتى هي انجاز وكتبان لك انت صغيره، ولكن راه هي كتقربك من الهدف ديالك. والخطوه الثانيه وانت غاده وما تعياش وما تمليش وما تقوليش ما عنديش الزهر ونحبس، عييت صافي. يعني خصك تبقاي غاده ومني كتلاحظي انك كتقربي للهدف زوميغ يعني وكثر كيتزاد عندك، يعني بحال قلتي كيولي عندك الحماس انك تزيدي توصلي، انك تزيدي ديري. وعمرك ما تقولي انا ما عنديش الزهر، ولا عمرك ما تقول انا ما عنديش الزهر وتطيح من قيمتك. يعني كما كان الانسان ما خصوش يطيح من قيمته، لان الانسان اللي ما كيامنش براسو ما كيامنوش به الناس. شنو سيتادير؟ يعني مثلا انا دائما نبقى نقول انا خايبه، انا ما عنديش الزهر، انا يا ما بغاني حد، انا يا كذا، انا محقوره، دائما كنقلل من قيمتي. كيفاش كنتسنى انا كنقلل من قيمتي؟ كيفاش كنتسنى ان الناس يقولوا مثلا هاد فاطمه برافو عليها، هاد فاطمه مزيانه، هاد فاطمه مثلا المدير اللي يخدمني يقول هذه مزيانه للشركه ديالي، حيت هو ما يخدمنيش على سود عينيا، يخدمني حيت الكفاءات اللي عندي. هذا الراجل اللي غيتزوج بيا يقول هذه اللي غتربي لي ولادي، هذه هي الام الصالحه اللي غنتزوج بها، اللي غنولد معها الوليدات وناسس معها مستقبل. كيفاش بغيتي والديك حتى هما يقولوا تبارك الله، يعني حمرات لينا الوجه. يعني هادو هما هي الناس لونطوراج ديالك كامل، انت براسك ما تيقاش في راسك. كيفاش هما بغيتيهم يثيقوا فيك؟ فهمتي كيفاش؟ الوغ خصكي انت تثيقي في راسك الماكسيموم. الثقه في النفس كتلعب دور كبير في الحياه، كتسهل بزاف ديال الاشياء في الحياه. يعني شحال الناس ما عندهمش بزاف ديال، ماشي شي قرايه مثلا، شي حاجه قليله، وماشي شي جمال، داكشي زعما عادي، ماشي شي وحده كتطير بالزين، وماشي شي عقل، وماشي شي فهامه، ولكن عندهم واحد الثقه في النفس. كيوقف حداك كيقول لك انا كتثق بهذاك الشيء اللي كيقول لك، وحيت هو كيقولها ومتاكد منها، كتخرج من قلبه، كتحس به السيد يعني من الداخل ديالو كله، يعني عارف اش كيدير. فهمت؟ بحال شي بودره واقفه ما يهزهاش الريح. فهمتي؟ وكذلك الانسان خصو تكون عنده واحد الثقه في النفس، باش اولا هو كانسان يزيد لقدام، والمحيط ديالو يعطيه واحد شحنه ايجابيه اللي غترجع ليه كذلك ايجابيه. ولذلك انا بغيت ندير هذا الفيديو باش نقول لكم غير حوصله، انا ماشي طبيبه نفسانيه ولا بسيكولوج ولا شي حاجه، انا غير لاحظت انا كنعطيكم من يعني سميتو ديالي، حيت كل انسان كيعيش تجارب سلبيه ايجابيه في الحياه ديالو وكيتعلم منها. مثلا بحال كما كيقولوا المثل اللي عضو الحنش كيخاف من الحبل. يعني الاغلاط في الحياه مزيانين الواحد يغلط، لان الاغلاط الواحد كيتعلم منها. المشكل هو ان الانسان ما يتعلمش من الاغلاط ديالو، يدير الغلط ويعاود نفس الغلط وما عمره يتعلم. يعني اي طفل بيبي كما كان صغير يقيس مثلا فوق البوطه تقول له ماما تقيس راه سخون، وهو يمشي يقيس ويقول ويلي جرحت راسي حرقت راسي، ما يعاودش مازال يقيس. يعني التعلم. وكذلك انا بغيت نوصل لكم الفكره انكم
تعلموا وتستافدوا وبزاف كيقولوا الثقه بالنفس مكتسبه. لا، ماشي مكتسبه، ماشي بالضروره الثقه بالنفس مكتسبه. الثقه بالنفس يمكن لك تريني عليها بحال العضلات. مثلا انا ما عنديش العضلات ورقيقه، غنمشي ندير لونطريمون، غندير حمل الاثقال، واحد المده يوليو عندي عضلات. وكذلك الثقه بالنفس يمكن لك، كاين اللي كتكون عنده من عند الله، كيكون عنده هذيك الثقه بالنفس عاليه حيت رباوها فيه والديه ولا هو اصلا من عند الله هكاك. وكاين اللي كيكتسبها مع المده، كيبدا بحال قلتي كيتريني عليها حتى كتولي عنده. يعني راه ماشي شي واحد ما عندوش ثقه في النفس يعني صافي راه ما عمرو غتكون عنده. يعني بالتجارب وبالعمر، يعني واحد الانسان كيكبر في العمر كيكونوا عنده التجارب. حيت شنو هو الفرق بين انسان صغير في العمر وانسان كبير في العمر؟ الانسان الكبير في العمر دازت على راسو شحال من حاجه، عكس الانسان اللي صغير في العمر. وكذلك هذوك هما الفرق بيناتهم، هما التجارب. اللي يعني واحد عنده واحد الكارير ديال التجارب والاخر مازال ما وصلش ليهم. يعني كنقول لكم ما تفقدوش الامل وتقولوا ما عندناش الزهر وما عندناش وكذا وكذا، وانما حطوا هدف في الحياه ديالكم توصلوا ليه. واخا يكون هدف صغير ماشي بالضروره يكون هدف كبير ومثالي. يعني اي واحد لقيتيه وصل للقمه، سواء في الحياه ديالو، سواء في شي اختراع، سواء العلماء، كاع هادو اللي في الدنيا كاملين اللي وصلوا للقمه، حطي في راسك انهم واحد النهار جاو بيبي للدنيا كيوزن 3 كيلو وفيه 50 سنتيم في الطول. يعني بيبي بالخروق وكيقول غير، يعني معني ماشي تولد وعنده المخ ديال الكمبيوتر، ولا تولد ولقى راسو بروفيسور في جراحه العظام، ولا يعني داك الشيء كامل جا ومنين تسول هذاك الانسان تقول له منين دزتي، اغلبيه العظماء كيعاودوا لك شي قصص كتقول هذا سي با نورمال. يعني كيفاش قدر يوصل؟ يعني بالتدريج، بشويه بشويه، كيما قلت لكم، نقطه بنقطه كيحمل الواد وهو غادي كيطلع حيت عنده واحد الهدف باغي يوصل ليه. وهذاك الشيء اللي بغيت نقول لكم البنات، ما تعيشوش غير هكاك كتنوضي في الصباح كتجلسي بحال هكا منشوره فوق السداري، اليوم يا ما عنديش زهر، فلانه تزوجات انا كاع ما تزوجت، هذه خدمات انا كاع ما خدمت. الوغ هذيك اللي دارت سوليها علاش دارت وكيفاش دارت، وتنتي تعلمي منها، وحاولي تنتي تشوفي شنو بغيتي انتي، شنو بغيتي كانسانه. مثلا من دابا 5 سنين شنو بغيتي فين توصلي؟ مثلا فاطمه دابا اللي في 2019 من دابا 5 سنين يعني 2024 هي ماشي فاطمه اللي دابا باغا عندها احلام باغا توصل ليهم. مثلا كنهضر لكم على راسي انا ياك، يعني انا غنحاول انا هكايا كنبروغرامي حياتي، دائما عندي واحد الهدف ملي كنوصل ليه كندير هدف اخر. يعني باش ما فهمتي، بحيث الانسان الخايبه هو انه يوقف، ما يبقاش عنده الهدف، يبقى عايش بحال حاشاكم بحال البهيمه كياكل وكيشرب وكينعس، كياكل وكيشرب وكينعس. هذا انسان يعني ماشي اكتيف في الحياه، مع ومهدد بالاكتئاب. يعني كيقدر يجي الاكتئاب. الانسان خصو دائما يكون عنده هدف في الحياه مهما كان صغير ومهما كان كبير، ومن يوصل ليه كيقول انا وصلت ليه، كيبين لراسو اولا انا ولي انا كاع ما تصحاب لي بان فيا هاد القدرات كاملين، فيا هاد الطاقه الايجابيه كامله. الوغ انا لالا ومولاتي كيدير على كتيفاتها كيقول له شتي يا فاطمه كاع فين كنتي كتحلمي توصلي لهاد المرتبه وهانتي وصلتي ليها، بون كوراج وكتزيدي. ولا شتي يا لمياء، شتي يا حنان، شتي يا خديجه، شتي يا محمد. يعني كتبقى تهضر مع راسك وكتبقى تبرهن لراسك انا ماشي هو اللي كنت كنظن انني هو انا. يعني انا يا راه قاد، يعني انا راه ما تصحابليش بانني راني زعما راني غندير هاد سميتو هادي غنطفرو هكايا ولا غنقرا هكا وننجح، ولا كتبقى بحال اللي قلتي كتكتشف راسك من دول جديد. فهمتي؟ كتولي كتقول مزيان، وكتحس بالرضا، وكتزاد عندك نغزه ديال الثقه بالنفس. وكذلك كتبقى غادي في الحياه ديالك، لان حتى حاجه ما مضمونه في الحياه. انا نقولها لكم، يعني القدر والقضاء يعني على الجميع، واللي مكتوبه على الانسان راه يشوفها، ولكن الاجتهاد ضروري في الحياه. يعني ماشي انايا المكتاب نقول اوكي مكتاب وانا جالس في داري ونبقى جالسه ما نقرا ما والو، وباغي الدبلوم يجيني من السما، وباغيني العريس ينزل عليا من السما، وباغي الفلوس يجيوني من السما، وباغا كل شيء يجيني. مستحيل، يعني جمال المعجزات انتهى. الو خص الواحد الكفاح وما يفقدش الامل دغيا، وان شاء الله كل شيء عند الله قريب كما كنقول لكم.
نتمنى انني بهذا الفيديو هذه بهذه النصائح البسيطه اللي عطيتكم البنات والاولاد انني قدرت نساعدكم وقدرت نوصل لكم ولو واخا ما بغيت ماشي بالضروره نوصل لكم 100% الفكره، حتى لو وصلتها لكم غير بنسبه 10% هذا بالنسبه لي انجاز، لانني وريتكم بحال قلت حليت لكم عينيكم وريت لكم تقريبا الطريق، فهمتي؟ وحاولوا تفكروا كما ما بغيتكمش نقول لكم فكروا كما كنفكر انا، حيت كل واحد كيفكر بطريقته، وانما حاولوا ديروا هذا المنهج هذا في الحياه ديالكم وان شاء الله غيكون خير. وما عمرني بغيت مازال نسمع في لي لايف البنات الاولاد ثقه بالنفس وانا ما عنديش الزهر اكسيتيرا، كونوا ايجابيين والله ان شاء الله ما يخيبكمش، وكونوا قراب من الله عز وجل وكونوا ايجابيين والله مع الايجابيين وربي ما يخيبكمش. وميرسي بوكو وشكرا على المتتابعه، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل الماكسيموم د البنات والولاد حيت بزاف كيعانيو من هذا المشكل هذا، ونتمنى انني قدرت نساعدكم. ورمضان كريم، مع السلامه.